خطيبي بيتكلم باللغه العربيه الفصحى. امبارح بنتكلم قال لي لماذا هاتفك مغلق؟ ضحكت جامد طبعا. قال لي لماذا كل هذا الضحك؟ قلت له يا عم تتكلم معايا زي الناس. قال لي وكيف يتكلم الناس؟ قلت له اتكلم عادي، مش لازم فيلم الرساله اللي انت عايش لي فيه ده. قال لي ويحك هل تضحكين على لغتنا الام؟ سمعت ويحك من هنا والدم غلي في عروق. قفلت التليفون لقيته بيبعت لي في الماسنجر هل غيرت الشريحه يا لبلبه القلب؟ بقيت قاعده ساكته ومش مصدقه اللي بيحصل. يا لبلبه القلب يعني انا عارفه ان لغتنا فصحى زياده شويه، بس دي دخلت على الشعر الجاهلي رسم. بعد شويه لقيته بعت لي رساله ثانيه ان كنت في ضيق من فصاحتي فوالله ما قصدت الا بيان، وان ضحكتي فضحكك نغم يطربني لا يغضب. قلت له طب والله لو اتكلمت كده وانت بتتخانق معايا مش هعرف ارد، هقف اسقف. رد عليا وهل يصفق المرء لمن يغلبه؟ اني احبك حتى وان سخرت من لساني فهو لسان العاشقين يا سهاد الليل. قلت له يا عم نام بس انا عايز اعيش قصه حب مش مسرحيه العنتره. بعدها بعت لي فويس بيقول لي فيه اما بعد فاني قد اشتقت اليك شوق الارض للمطر وشوق العطشان للكاس، فان عز لقاؤنا فصوتك دواء وابتسامتك شفاء. قفلت الرساله ومسكت سكرين ريكورد وبعتها لصاحبتي. قلت لها انا مش عارف اعيش قصه حب ولا ذاكر نصوص الادب العربي.